بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقات. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا واحد الشاريو. يعني عندنا دو كابتور، كابتور أ وكابتور بي والكابتور سي، وعندنا أكسيون ديريكسيون دروات يعني يمين وغوش يسار، وعندنا هادي يعني هادي هي بوطون اللي غتخدم هاد السميتها هاد الشيء. هنا قالك إيطاب 2 active le chariot et devant le capteur C. الشاريو قالك هنا قدام الكابتور سي، وكان إيفي دون لو ديغيلمون دو غرافات سو مومون بريسي، باقي ما تخدم حتى حاجة. هنا كالعادة إيطاب الأولى كدير واحد. هنا دي سي أ يعني أن دي سي أ يعني هاد الكابتور، وهذا باقي هنا الكابتور هنا أ، والدي سي هنا باقي الشاريو ما تحركش. يعني الشاريو وركت على هادي، الشاريو واقف هنا في هاد الكابتور أ يعني دي سي أ. إيطاب هادي ترانزيسيون دي سي أ. هنا في المرحلة الثانية إيطاب غدير أكسيون دروات يعني دروات. الشاريو فين مشى؟ كان واقف هنا، وركت على هادي، هو مشى لهاد الديريكسيون، هذا اكسيون هذا دي ياك، هو فين واقف على اكسيون دي يعني دروات يمين. وهنا بي يعني وصل لهاد البلاصه هادي، بي وصل لهاد الكابتور، توش هاد الكابتور في ترانزيسيون في ايطاب. من يوصل هنايا في غيمشي غيرجع غوش، غدير اكسيون غوش يعني يسارا. من بعد اش غيتوشي هذا عاوتاني كابتور سي ترانزيسيون كابتور سي يعني توشي هاد الكابتور سي. ايطاب الرابعة اشنا هي؟ دروات عاوتاني دروات، ها هو يعني غيرجع دروات، شتيه الاكسيون تاعي غيرجع عاوتاني دروات. هو واقف هنايا غيرجع دروات، غيرجع لهاد البلاصة. ملي غيرجع دروات اش غيتوشي هاد بيك، هاهي 4 دروات. هو غيمشى يمينا وهو واقف في كابتور سي، وذهب يمينا يعني مشى يمين دروات. ماذا اش غيتوشي هاد الكابتور بي يعني غيوصل لهاد الكابتور بي، هاهي بي. ملي غيوصل الكابتور عاوتاني بي حيت كيبغى غادي غير جاي، واش غيدير؟ رقم 5 هو واقف هنا الشاريو، غيمشي عاوتاني غوش، هاهي شتا غيرجع يمشي غوش اشنا هي يسارا، غدير غوش. ترانزيسيون ايطاب اكسيون، ترانزيسيون ايطاب مرحلة اكسيون جي اكشن. من بعد اش غيوصل لهاد الأ، شتيها وصل كابتور أ يعني رجع لبلاصتو النوبة الأولى. من بعد غيرجع لإيطاب إنيسيال. مفهومة؟ قلنا دابا غتورك راه ديباسيكل. الشاريو واقف هنا فاش في الكابتور أ، هاد الشاريو هذا واقف في الكابتور أ. من بعد هو واقف هنا غيمشي لهاد الديريكسيون ديالاش أكسيون دروات يعني يمينا، هو وصل هنا. ملي غيمشي ليمينا فين غيوصل لهنا هاد الكابتور هذا، هاهي ترانزيسيون بيك يعني توشى هنايا. ملي توشى هنا راه غيرجع، ملي غيرجعش من اكسيون غوش غيرجع بحال هكا، غيرجع في هاد الغوش يعني يسارا. من يرجع يسارا راه غيتوشي هاد الكابتور هذا، ها هو توشى الكابتور سي ترانزيسيون، شتيه. من بعد هو واقف هنا غيرجع دروات يعني غيرجع عاوتاني البلاصة، هاهي دروات شتيها، هاهي دروات غيرجع، ها هو واقف هنايا سي وغيرجع دروات يعني غدير في إيطاب أكسيون دروات، سيرجع إلى اليمين ثم سيمس هذا الكابتور، غيمس هذا الكابتور بيك، هو رجع هنايا غيمس هذا الكابتور في ترانزيسيون. ثم رقم 5 سيرجع يسارا يعني غيرجع لهذا الاتجاه هذا، هاهي غوش. ملي غيرجع يسارا اش غيدير؟
غيتوشي هاد الكابتور هذا، غيمس هاد الكابتور، يعني راجع الإيطاب الأولى اللي كان فيها اللي هي الكابتور A، ثم سيرجع إلى إيطاب initial. Voici un schéma de un chariot. Nous avons des particles, nous avons le capteur A, le capteur C, le capteur B. La direction action D et l'action gauche, droite, gauche, يسار, يمين, يسار. Nous avons ici, on va mettre dans l'étape initiale 1, ensuite des particles A. Ça veut dire que le capteur, que le chariot est dans le capteur A. Ensuite, ce chariot, il va dans la direction, ici, étape action, il va dans la direction de D. D. Ensuite, il va toucher ce capteur B dans transition B. Ensuite, il est là maintenant. Ensuite, il va retourner vers l'action gauche. Voilà, étape action gauche. Ensuite, il va toucher ce capteur C. Transition C. Étape 4. Elle va dans la direction droite. Voilà, j'ai mis droite dans action. Transition B. Ça veut dire que ce chariot va toucher, il est dans la direction droite, va toucher le capteur B. Voilà, j'ai mis transition B. Numéro 5, G, ça veut dire gauche. Elle va retourner vers la direction, cette action est la direction gauche. Continue maintenant ce chariot à gauche, elle va toucher ce capteur A. Et voilà, il va toucher le capteur, il va revenir dans l'étape initiale. مفهوم هذا؟ هذا هو الجرافس ديال شاريو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وأنتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Et les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.